سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله راكم ملاح. Alors شكون حابة فيكم تتعلم كيفاش دير les tapis ديالها، كيفاش تغلف الكراسة تاع طوابل تاعها، كيفاش دير les boîtes de rangement؟ شكون حابة دير مشروع وما عرفتش كيفاش تبدا؟ تابعوني الى اخر الفيديو وان شاء الله نفيدكم بكل حاجة نعرفها، للخيط وين نشري، les grossistes اللي كاين، le tout. اللي حابة دير مشروع روحها تتكل على ربي وتبدا، ولا شيء مستحيل وما كاش منها. لازم بزاف دراهم باش نبداو projet. انا ب100,000 بديتو ويلا نبداو. Alors اليوم حابة ندير معكم un tapis، c'est une commande d'une cliente هنايا وين نسكن Alger. يعني المهم كانت حابة نديره لها la commande، c'était un tapis d'1 mètre وفيه بال cordon de jute وفيه ال gris. انا جوزت الفيديو ما قلت لكمش هذوك شنو واش نسحقوا. Alors نسحقوا la vaseline، نسحقوا هاد الماشينه هذه تاع ال pistolet مع les recharges تاعها، نسحقوا un ciseau، نسحقوا ال cordon bien sûr de jute وال cordon الاخر اللي حبيت نديرو. شوفوا هنا كيفاش درت شوية لصقه وبديت ندور ال cordon de jute ديالي. Donc شوفوا كيفاش راني ندور فيه عكس عقارب الساعة اللي يساعدنا بزاف في الخدمه، parce que هذا الخيط هو مخلط، هو déjà كيفاش يقولوا كان زعما نديروه مع هو déjà مربوط، كان نديروه من الجهة اليمنى كيما راه هو مربوط يزيد يتكسل شغل يتخسر. Donc حنايا نديروه عكس عقارب. المهم ما كان نتفلسف عليكم بزاف، ديروه ال sens contraire والسلام عليكم، هذا ما كان. Voilà، شوفوا هنا كيفاش بديت. La vaseline انا دايرتها، يعني نخدم فوقها، يعني هاد الحاجة البيضة هذه ما باليش ولا تعرفوا شوية في الدوزان تاع الخياطة ولا لا لا، بالك لازم نرد بالي نفهمكم على كلش. Donc هذه la vaseline خشينه اللي نستعمل فيها، سيت نخدم على القماش، سيت نخدم وحده ماشي كامل affaire، يتكمش هذاك القماش وتلصق هذيك تغنجق ونعيا باطل. Mais la vaseline الله يبارك ما شاء الله جوزي تجوز، on dirait pas كامل راني ندير في اللصقه. اذا شفتوني ندور برك، واش راح ندير هنا؟ هنا راني كملت، درت واحد 40 سنتيمتر هكاك من ال cordon de jute. دوكا حنوري لكم كيفاش درت هادوك ال gris، هادوك الدويرات الصغار en gris. كيما العادة نحي شوية la vaseline تاعي باش نخدم فوقها. Donc انا هادوك خدمتهم وما كنتش نصور، نسيت روحي parce que قلت لكم هذه commande تاع وحده، donc كنت شوية مزروبه. L'essentiel حنوري لكم هنا، هاوليك الخيط، هذا الخيط يتباع 50 متر، دوكا راهو يدير 12,000 même في les grossistes ولا يا ربي ولا سبتوه 10,000، 50 متر. Mais انا نضفرو ce qui fait نسحقو 3 منه، اكو فاهمين كيفاش الضفيره يعني. Donc la tresse نضفرتو وبديت نخدم هادوك دويرات صغار، لازم نديرهم كامل كيف كيف. هادوك دويرات صغار درتهم 10 سنتيمتر، نقدر نديرهم صغار، نقدر نديرهم ماشي اكثر من 10 سنتيمتر يجوا مزعوقين، نقدر نديرهم صغار 7 8 et voilà. هنايا هذا الخيط دورو كيما تحبوا، ماشي كيما ال cordon de jute، دورو من اليمنى من اليسرى كيما جات يمشي bien. لازم له تنقية هاد ال pistolet تاعي، كنت بزاف chargé وخدمت به ما نقيتوش، قلت لا غن profiter ندير لكم la vidéo، c'est plus important. Donc voilà، دوكا à chaque fois نقيس الاولانية قستها بالمتر، كي لحقت الحجم اللي انا حباتو اللي هو 10 سنتيمتر طول يعني. دوكا وليت نقيس بهادوك، شوفي مانيش ملصقتهم هنايا اذا راكم تشوفوا. دوك نخدم شوية ونجيب نقيس، نخدم شوية ونجيب نقيس باش نشوف اذا لحقت. لازم نديرهم كامل كيف كيف. كيما هادي la commande فيها 1 متر، 1 mètre le tout، حبيت دير فيها deux rangées de gris يعني، من بعد تيك درنا غير واحد un seul rangée. لازم تعرفوا باش لازم تحسبوا من قبل شحال حديروا هذاك ال marron، شحال حديروا الخيط، شحال باش تقدروا تعرفوا، باش ما ديباسيوش باش يجي الموديل شباب. انا نرسمو قبل في الورقة، انا عندي application نحسب بها شحال نسحق من متر. ونشوف كيما دوك انا خدمت بال cordon de jute، نسيت باقي خدمت 40، زعما في راسي نحسب خدمت 40 سنتيمتر. وال grille هذا وحده rangée منا، وحده دويره منا، دويره من لهيه، 40 حاب يقول 50 60. ومن بعدك نزيد نكملو كامل 50 60، donc يبقاو 40 سنتيمتر. ما عرفت تفهموا فيا، je suis prof de maths، des fois نخلط في الهضره، ندير في بالي كامل يفهموا، ما على باليش. ان شاء الله اذا كنت تفهموا حاصل، اذا ما كنتش تفهموا تقدروا تخلوا لي des messages، des commentaires، je réponds à tout le monde باذن الله. اي حاجة حبيتوا تعرفوها contactez-moi et voilà. هنا كي كملت قطعته ولصقتهم كامل. دركا la deuxième étape c'est نزيد الخيط. كما قلت لكم بقاو لي واحد 40 سنتيمتر، حاب يقول 20 منا 20 من لهيه. يا اخي هذه دويره، واش درت من هذه الجهة ندير من الجهة اللي من لهيه. Donc voilà، كيما هاد l'étape شوية un peu dure par rapport الاخرين parce que هدايا شغل ما كاش في من يلصق. شغل شوفوا tout un vide وماذا كاين داك ال grille يلصق فيه، tout un vide وماذا كاين ال grille يلصق فيه. معليش اصبروا، وما داك la deuxième rangée حتكون بزاف سهله، enfin la deuxième tournée je veux dire. Donc qu'est-ce que j'allais dire؟ يا ربي، ديروا اللصقه تحت ال cordon، juste تحت ال cordon باش تقدروا يلصق لكم. Voilà، donc كملوا. دوكا راني حنكمل ندورو كامل، وهذه هي. كما قلت لكم ما تنساوش تابونيو لي la page، ما حبيتش ندير عليها كامل publicité. كانت عندي une page، enfin une chaîne YouTube avant، مازالها تمشي، mais حبيت نبدل parce que هذيك كنت نخلط فيها فايس واحد اخرين، ماشي نخلط، انا نهضر وخلاص، كنت ندير فيها d'autres choses، يعني كنت نخلط خلط، ça veut dire كنت نخلط ماشي غير هاد الخدمة اللي ندير فيها، كنت ندير فيها même si طياب et tout وفايت بزاف هكا mes expériences et tout. Donc انا هذه درتها، بديتها بهاد الخدمه، ما على باليش ولا حنزيد نخلط فيها d'autres choses ولا لا لا، mais l'essentiel ان شاء الله حتكون مفيدة 100%، ما فيهاش فايس غير مفيده. Donc اذا عجبكم الفيديو بارطاجيوه وشجعوني، وان شاء الله voilà chaque fois ندير لكم فيديو على كامل واش نخدم وعلى كامل واش نعرف، وان شاء الله نفيدكم. وهدرت كاع هاد الهضرة وانا مازالي ما كملتش الدويره تاعي، شفتوا. Chaque fois فيريفيو بلي لصق، يعني يلصق ما يتنحاش، mais لازم تفيريفيو باش ماشي تدو تبهدايل مع عند la cliente. Voilà، donc نخليكم تشوفوا normalement الكبير والصعيب راهو جاز. دوكا نبقاو نلصقو هكذا كيما راكم تشوفوا، ندور تخدموا في الارض باش تجيكم سهلة، تخدموا بحاجة تكونوا بها à l'aise. انا ما كملت لكمش la vidéo parce que قلقني هذاك الحجاب تسمى حتى نحيتو باش قدرت نكملها. كي تكونوا à l'aise تقدروا تخدموا خير. L'essentiel شفت بلي ما كاش حاجة جديدة حنزيد نوريها لكم à part التنقية ولا غنسيت، mais la prochaine vidéo كي ندير un autre tapis نوري لكم كيفاش تنقوه وكيفاش هذيك la vis من التحت كامل ما تبانش. C'est l'étape الصمته كامل اللي نكرهها كي يكون عندي un modèle pareil فيه دويرات، معناتها ce qui fait يخرج لي هذوك ال vide، كي خرج لي هذاك ال vide معناتها المقص وال fer à souder وكامل باش تقدري تنقيها وتجي متحوفه. مع انا شوية برك موسوسه نحب كل الاتقان. Donc voilà، شوفوا هنايا الشكل النهائي تاعها هاوليك، وال retour تاع la dame هاوليك، الحمد لله عجبها. و bon courage à tous و à toutes، و كاش ما حاجة contactez-moi، و voilà bonne journée، merci.